السلام عليكم، مرحبا بجميع متتبعين قناه مطبخ لمياء. كنتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشارك معكم الطريقه ديالتي في التركه ديال الحامض، الطريقه اللي هي سهله وكتجي ناجحه 100%. ولا ما نطول عليكم ندوزو نيشان طريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. عندي هنايا كميه من الحامض، كميه غير محدوده على حسب اللي عندك. هذا الحامض البلدي اللي كما كتشوفوا كيكون على هذا الشكل، اللي انا شديته وغسلته ورقدته في واحد شويه ديال الماء دافي باش هكا نتخلصوا من هذاك الثقاب اللي كيكونوا فيه، كيكون فيهم بحال هكا الوساخ ولا البكتيريا ولا المهم. الماء دافي كيعقم لينا الحامض مزيان وكينقيه لينا وكيخليه لينا هكا كما كتشوفوا نقي. فانا شديته فلحته هكا على شكل زائد، ما غاديش نهبط المستوى لتحت، وانما هكا بهذه الطريقه اللي كتشوفوا في الصوره. صافي انا شديته كامل وفلحته كامل، عاد باش غادي ندوز للمرحله الثانيه. هنا كنحتاج للزيت العاديه ماشي الزيت البلديه، الزيت عاديه. هنايا عندي الملحه، من الاحسن تكون عندك الملحه الحيه، فانا هنا عندي الملحه الحيه لانها كتسرع تسرع عمليه الترخات ديال الحامض. ومنها نيت هي ما كتكونش فيها الصوديوم. هنا خديت واحد القنينه اللي كتكون كتسد مزيان باش هكايا ما يدخلش ليه الهواء. غادي ندهنها بالزيت. الدور ديال هذا الزيت كيخلي لنا الحامض ما كيتاكسدش لينا، ما كتجيش ديك ما كديرش لينا هذيك الجلفه البيضاء من الفوق، كيبقى لينا الماء زوين ديال الحامض. فانا غادي ندهنه كامل بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا ونعاود نرجع لكم. فبعد ما دهنت الحامض ديالي كامل بالزيت، غادي ناخذ الملحه وناخذ طبيصه واحده اخرى هكايا، وناخذ معايا القا ونبقى نخشي في هذيك الملحه في هذوك الفلحات اللي انايا درت هنايا ديال زائد. غادي نبقى نخشي هكايا نص معلقه في كل بلاصه، وغادي نبدا نخشيهم هكايا في القرعه ديالتي كما قلت لكم اللي كتكون محكمه الاغلاق. عمليه اللي هي ساهله وناجحه وما كنحتاجو فيها لا ماء لا حتى شي حاجه. كيبقى هكايا ما كديروش ليه الماء، وهو بكثره الضغط اللي كيضغط مع بعضياتو كيطلق الماء ديالو وكيطيب بسرعه. غير كيف ما قلت لكم وحنا كنستفوا فيه في القرعه، نحاولوا نضغطوا مع بعضياتهم، نضغطوا ليه هكايا ما نخليوش الفراغ ما بيناتهم. هكايا ملي كيضغط الحامض مع بعضياتو فهو كيخرج واحد شويه ديال العصير ديال الحامض، ومنها كيترقد فيه وكيطيب قلت لكم بسرعه ما كيطولش معنا. مده شهر ونص هو موجود معاك الحامض. فانا كندير واحد الكميه اللي هي معقوله اللي كدير ليا العام. كان من الحد والوقت ديال الحامض كنشري منه بزاف وكنبقى نرقد فيه وكيبقى يدي ليا العام. ما كنشريش الحامض من الزنقه. هو كيكون بنين وهذاك الماء ديالو حتى هو كيعجبني. كنبقى نبلل به هكايا الطاجين، ما كنديرش الملحه وكنبقى نبلل به الطاجين. كيعطي واحد المذاق اللي هو رائع. ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا الاخبار. كما كتشوفوا كنبقى ندق فيه هكايا. فبعد ما غادي نكمل الكميه كامله، فانا غادي نبقى عاوتاني غادي نزيد مازال في الحامض. غادي نحاول نضغط واخا هذيك الغلاقه تسد ليا هكايا بحال كنقولوا بزز منها تسد ليا. صافي انا بعد ما ضغطت عليه مزيان كما تشوفوا هكايا مضغوط على بعضياته، غادي ندير ليه واحد السلوفان باش هكايا نتاكد انه الهواء ما غاديش يدخل ليه نهائيا. وغادي نسد عليه الغلاقه مزيان ونحطوه هكايا جانبا حدايا في المطبخ، وهو كيبان ليا كل شويه نبقى نقلب هكايا من الاسفل باش هكايا الماء اللي لتحت يهبط هكايا باش تذوب ليا هذيك الملحه. مع الملحه والحامض غادي يطلق ليا الماء وغادي يولي طالع حتى الاعلى ديال القنينه. كما تشوفوا هو دابا في هذه اللحظه هو يبدا كيطلق في الماء. شوفوا معايا كيفاش كيولي هذا الحامض دابا مده عام كيولي بحال هذا الشكل. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، تخليوا لي لايك، والى الملتقى فيديو جديد وصحه جديده.